الانسان في هذه الحياة ملي كيتزاد وتيقد وتيولي تيعرف تيضرب تماره وتيتزوج، كيدير الدار، تيدير وليدات، تيبقى يبني في ديك الدار وتيضاليها وتيفرشها وكيوجد. النهار اللي كيكمل الدار يعني ما تيبقى خصو والو، الدار صافي كملها، تهلا فيها، برعها، فرشها، داكشي كلشي زوين، تيعيا. وملي كيعيا صافي تيبدا يودع. وديك الساعة شنو؟ انت بنيتي الدار وضاليتيها ومشيتي وخليتيها. هادشي علاش تيقول لك تبني وتعلي وتمشي وتخلي. يعني الانسان ما يبقاش مقابل على الدار او لا غنلبس او عيجمع في الفلوس، لا، كول شوية وخسر شوية وتصدق شوية وتهلا في راسك شوية، كل حاجة دير منها شوية شوية. الا بغيتي تربح ولا بغيتي تبني الدار هنا ولهيه، ماشي تبنيها هنا، هنا راه غتبنيها وغتمشي وغتخليها. بني هنا وبني لهيه. وتحياتي لكم، كنبغيكم، كنموت عليكم. ما تنساوناش باللايكات وال partage فضلا وليس امر. وتحية للناس اللي كيسولوا علينا وكيسالوا علينا وكيبغيونا، حتى حنا كنبغيوهم. تحية من القلب. السلام عليكم. يا جواج اليوم صعاب وبنات اليوم زيانوه، وبنات اليوم زيانوه. يا وليدي كان بكري كان الزواج بشري بالذهب، تيبغي يتزوج الواحد كلشي كيوجد، كلشي كيعاونو، كلشي كيجري معاه. حتى المرا كتقام عليه فابور. ودابا خاصك النقافه في هاد الوقت هذا، خاصك النقافه، خاصك الدقايقيه، خاصك البوارديه، خاصك القاعة، خاصك الكوامانجيه ولا ال discours، خاصك تمشي تبرز معاها، وزيد وزيد باقي ما وصلتيش لبيت النعاس وباور الفراش و اودي تحسب وتعيا. قال له انا باقي ما درت كاع عيديه في الدنيا. هو هذا حال الدنيا. ورانا مليت المهمة ومليت هاد الحال، مليت عييت انا راسي محال. ايوا.